Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. Comme prof Boujafar Yassine, 12e année collège. Aujourd'hui, on va commencer le cours étude de quelques instruments optiques دراسة بعض الأجهزة البصرية. أول حاجة غادي نتكلم على المكبرة والدور ديال المكبرة. ثاني حاجة إن شاء الله نتكلموا على لوي العين المكونات ديالها. En plus de ça غنتكلموا على عيوب العين وكيفية تصحيح هذه العيوب. دوزو الفقرة الأولى لا لوب المكبرة. Pour observer des détails tout petits, on a parfois recours à l'utilisation de la loupe. La loupe est un instrument d'optique constitué d'une lentille convergente de courte distance focale entre 2 cm et 5 cm. المكبرة هي واحد العدسة مجمعة. أول حاجة هي عبارة عن عدسة مجمعة. أنا اللي بغيت مثلا نشوف واحد الشيء أو الشخص مثلا أو شيء معين، خاص المسافة اللي تكون بين العين ديالي وهاد المكبرة ما تفوتش 2 سنتيم حتى ل 5 سنتيم. يعني ما تفوتش 5 سنتيم، تكون بين 2 و 5 سنتيم. هذه هي لا ديستونس فوكال. مكبرة عدسة مجمعة. إلا بغيت أنا نشوف واحد الشيء خاص العين ديالي بينها وبين المكبرة تكون كتراوح بين 2 سنتيم و 5 سنتيمتر. Le principe de la loupe. On utilise une loupe lentille, c'est-à-dire de distance focale f égale 2 cm et placer la loupe à distance EA égale 1,5 cm par rapport à l'objet. خدينا واحد لونتي كونفيرجونت، هذا لاكس اوبتيك، هذا l'objet ديالنا. إذا la distance entre le centre optique et l'objet 1,5 اللي هي OA 1,5 cm. La distance focale OF' 2 cm. Maintenant غادي نصيفطو جوج ديال لي رايون. Le premier rayon en parallèle avec l'axe optique émerge et passe par foyer d'image. Le deuxième rayon passe par le centre et ne dévie pas. Alors نفترضوا عندنا العين كاينه هنا، العين ديالنا كاينه هنا اون فاس مع اف بريم. العين ديالنا دائما اون فاس مع اف بريم، كتشوف في العدسه ديالنا. اذا الصوره فين غتكون لي هنا؟ هذا بحال دابا هذا المستقيم وهذا المستقيم عمرهم يتلاقاو، هذا غيبقى هنا وهذا غادي الجهه الاخرى. اذا الا شدينا ومددنا هذا الى الوراء كذلك هذا الى الوراء، غادي نحصلوا على واحد لو بوين غنسميوها بي بريم. هاد بي بريم هي ليماج دو بي، هي الصوره ديال بي. الا شدينا هاد ليماج بي بريم وسقطناها على المحور بصري لاكس اوبتيك غتعطينا واحد لو بوين. هاد لو بوين هي ليماج دو ا. اذا ا بريم ليماج دو ا اي بي بريم ليماج دو بي. اذا هذا هي الصوره المحصل عليها. كما كتلاحظوا هاد الصوره هي صوره اول حاجه مكبره، الطول ديالها كبر من الطول ديال الشيء مقارنه مع الطول ديال الشيء. اذا هذه صوره وهميه ومكبره ومعتدله. وهميه لماذا؟ لانها توجد خلف الشيء. فاهمين؟ Observation. On obtient une image A'B' droite et agrandie par rapport à l'objet AB. Conclusion. Quand la loupe se trouve à une distance inférieure à sa distance focale, l'image A'B' s'observe directement en plaçant l'œil derrière la loupe. Elle est droite, mu'tadila, virtuelle, c'est-à-dire wahmiya, et agrandie, mukabbara. Droite, mu'tadila, virtuelle et agrandie. إذن أي صورة تحصلوا عليها بواسطة المكبرة تكون droite, virtuelle et agrandie. alors غادي ندوزو الفقرة الثانية اللي هي العين. Le fonctionnement de l'œil humain. هذه عبارة عن عين.
العين هي نظام بصري مكافئ لعدسات مجمعة، يعني بحال عدسة مجمعة. العين ديالنا راه عبارة عن عدسة مجمعة، أي تجمع الأشعة في الشبكية. ألوغ، ماذا نسمي هذا المكان؟ نسميه الجسم الزجاجي اللي هو en français humeur vitrée. الشبكية غيتين، هذا المكان كنسميوه عصب بصري اللي هو نير اوبتيك. هذا الجسم كذلك نسميه البلورية كريستالين. هذا المكان نسميه قزحية اللي هو ليغيس. كومسا هاد البلاصة البؤبؤ بوباي. هذا المكان نسميه القرنية اللي هي كورني. إذن قلنا أن العين هي نظام بصري مكافئ لعدسة مجمعة. L'œil est l'organe de la vision. Il est constitué par une cavité sphérique contenant un corps transparent, l'humeur vitrée. La lumière pénètre dans l'œil par les milieux transparents, cristallins, cornés, l'humeur aqueuse, etc., jouant donc le même rôle qu'une lentille convergente, qui projette sur la rétine une image renversée des objets situés devant l'œil. La rétine هي الشبكية كتلعب الدور ديال l'écran et le capteur des informations visuelles qu'il convertit en messages nerveux destinés au cerveau. Le cristallin est plus qu'une simple lentille. En effet, il se déforme pour faire varier sa vergence et ainsi faire la mise au point sur l'objet observé. On dit que l'œil a commande. Maintenant, غادي ندوزو les défauts de l'œil et leur correction، يعني عيوب العين وتصحيحها. لا ميوبي، قصر البصر، هذا أول عيب غادي نكتشفوه الآن. Un œil myope possède un cristallin trop convergent ou si son cristallin est normal. يعني هنا قال لك أن قصر البصر يحتوي على بلورة أكثر تجميعية بالمقارنة مع البلورة العادية. يعني كما كتلاحظوا معنا هنا هذه هي البلورة، شفتوها؟ هذه البلورة أكثر تجميع للأشعة بالمقارنة بالبلورة العادية. لوي إي ترو ألونجي، يعني العين في هذه الحالة ما كتقدرش تشوف الأشياء البعيدة بوضوح، ما كتقدرش تشوف الأشياء اللي هي بعيدة بوضوح. ليماج سو فورم دوفون لا ريتين، يعني الصورة ها هي كتكون لنا أمام الشبكية. لوي ميوب فوا فلو لي زوبجي إلواني، يعني في هذا قصر البصر اللي كما كتشوفوا معايا هنايا أن هاد البلورة جمعت لنا الأشعة قبل من الشبكية. إذا نورمالمون خصها تجمع في الشبكية، هي جمعتها لنا قبل الشبكية. إذا في هذه الحالة نقدروا نقولوا أن الشخص ما كيقدرش يشوف الأشياء اللي هي بعيدة عليه، الأشياء اللي بعيدة ما تيقدرش يشوفها. فاهمين؟ إذا باش نصحوا هذا العيب هذا خاصنا نستعملوا واحد العدسة مالها مفرقة. لماذا مفرقة؟ لأن لكي تفرق هذه الأشعة هي أكثر تجميعية، خاصنا نستعمل واحد العدسة مفرقة. فاهمين؟ إذا كما كتلاحظوا معنا هنايا هاد الصورة، إذا الأشياء اللي هي بعيدة، الطبيعة اللي هي بعيدة ما قدرش يشوفها، بينما الكتاب الأشياء اللي هي قريبة تقدر يشوفها. Pour corriger ce défaut, il faut utiliser une lentille divergente، يعني خصو يستعمل واحد العدسة اللي هي كيفاش دايرة مفرقة كما كتشوفوا معنا هنا. إذا ملي استعملنا هاد العدسة المفرقة اللي هي هنايا لاحظوا أن الأشعة تجمعت لنا في الشبكية، إذا نقدروا نقولوا أنه يمكن رؤية الأشياء البعيدة بوضوح، وذلك باستعمال هذه العدسة المفرقة لونتي ديفيرون. دوزو العيب الثاني اللي هو ليبرميتروبي، طول البصر.
le cristallin d'un œil hypermétrope est trop peu convergent. L'image d'un objet proche se forme en arrière de la rétine. Il lui faut une lentille convergente. L'œil hypermétrope voit flou les objets proches. إذا كما كتلاحظوا معنا هنا أن هاد العين هادي تكونت لنا الصورة خلف الشبكية. خلف ماذا؟ خلف الشبكية. لاحظوا معايا تكونت لنا الصورة خلف الشبكية. ها الشبكية وها الصورة اللي تكونت لنا. إذا نقدروا نقولوا أن هاد العين ما كتقدرش تشوف الأشياء اللي هي جد قريبة. ما كتقدرش تشوف الأشياء اللي قريبة جدا. فاهمين؟ الأشياء القريبة لا يمكن رؤيتها بواسطة هاد العين. إذا ملي كتكون الصورة خلف الشبكية تنقولوا أن العين ما كتقدرش تشوف الأشياء بعيد القريبة. أما ملي كتكون لنا أمام فكنقولوا ما كتقدرش تشوف الأشياء اللي هي بعيدة. إذا الصورة ستكون لنا فين؟ في الشبكية. إذا هاد البلورة ما كونتش لنا الأشعة فين؟ أو الصورة في الشبكية. إذا هاد العين هي ماذا؟ لا يمكن أن ترى الأشياء القريبة. إذا لتصحيح هذا العيب ماذا نستعمل؟ نستعمل عدسة مجمعة لأن خصها تجمع لنا الأشعة فين؟ في الشبكية. خصنا نستعملوا أشعة مجمعة. لاحظوا معايا في هذه الصورة. إذا الأشياء اللي هي قريبة مثل الكتاب لا يمكن رؤيتها. بالعكس الأشياء البعيدة، لاحظوا الأشياء البعيدة كيشوفها مزيان، ولكن الأشياء القريبة بحال من الكتاب ما قدرش يشوفوا. إذا هذه العين تعاني من طول البصر. Pour corriger ce défaut, il suffit de porter des lunettes constituées de lentilles convergentes. إذا حنا ملي كنمشيو عند الطبيب كيفحص لنا العين ديالنا وهو تيقول لنا اننا واش غنستعملوا عدسه مجمعه ولا عدسه مفرقه. اذا باش نصحوا عيب ديال طول البصر استعملنا عدسه كيفاش دايره؟ عدسه مجمعه باش جمعت لنا الاشعه فين؟ في الشبكيه. فاهمين؟ لاحظوا معايا هاد الصوره هادي. استعملنا لونيت، يعني الطبيب مثلا شخص مشى عند الطبيب فحص العين ديالو لقى ان عنده مرض ديال طول البصر فنصحه باستعمال نظارات على شكل عدسات مجمعة. لاحظوا، وبالتالي فإنه تمكن من الرؤية بوضوح. إذا كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد وتابوناو معنا إن شاء الله. وبالتوفيق للجميع و بون كوراج.